العرب اليوم مع الأسف بقول لك إياها، إن كانوا موجودين حتى بدول الاغتراب، life coaching ما له فانتازيا، هو مو مادة للسخرية. في ناس تعبانة، في ناس بحاجة لهذا الشيء، وفي ناس فعلا هي بحاجة مين يساعدها وتطلع من هالمكان اللي هي موجودة فيه. معلش يشجعوا العالم. اليوم أنا بسميها هي دائما، بسميها هي الحالة، يعني رفاهية الانتقاد. إنه أخي أنت شايف حالك نافذ بهالحياة وأمورك منيحة، أنت شايفة حالك يعني شو هذا ال life coaching وأمورك منيحة، اكتفوا بالصمت يا أخي. لا تعطوا آراء للناس إنه شو بدكم بهالمألسة، شو بدكم بهالشغلة. أنا بأكد لكم إنه هي المهنة ما فيها مألسة. هي المهنة اللي عم يشتغلها بضمير بيعرف تماما قديش صعوباتها وقديش مهمة إنه تكون موجودة بالحياة. فبطلب منهم كلهم إنه إذا حاسس إنه أنت أو أنتي بمكان صعب، ما تتردد، تواصل مع ناس هي قادرة إنه تساعدك. مو عيب إنه الواحد يحتاج دعم نفسي. أنا ساعد نفسي، أنا شخص بحتاج للدعم النفسي. ما في حدا بالمناسبة بيناتنا ما بيتأثر بالإطراء. بني آدمين نحن. وقت مدرب أو المتدرب أو المتدربة بيقولوا لي كلمة، أنا بشجعوني كمان إني استمر بهذا الطريق. أنا وقت يكتبوا لي تعليق بروق بكيف.